يا هلا يا هلا باخواني يا اخواتي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير والصحة والف عافية. اليوم جبت لكم موقع رهيب جدا، موقع اسطوري راح ازيد مئات المتابعين بيوم واحد. طبعا حبايبي هذه هي واجهة الموقع، راح اخليكم رابط هذا الموقع بالتعليق المثبت بقناتي على التليجرام وبدربك اشترك بقناتي. ولكن قبل لا ادخل بتفاصيل الموقع، اذا انت تعبت من هذه المواقع اليوم تزيد متابعين باكر ينقصون، فحلك عندي حبيبي. مجرد هذه الصورة اللي ظاهر امامك، عندنا عروض تنافسية وباسعار رخيصة، تقدر تراسلني على حسابات اللي ظاهر اسفل هذه الصور وتتواصل وياي. خلينا نرجع للموقع. طبعا حبايبي هذه هي واجهة للموقع. انت كل ما عليك تدوس على تسجيل الدخول. هنا راح تدخل حساب وهمي، راح تدخل حساب وهمي، ركز على هذه النقطة. واذا انت ما تعرف شلون تسوي حسابات وهمية، انا عندي بقناتي انشاء الاف حسابات وهمية، راح اخليكم رابط الفيديو بالوصف، انشاء الاف حسابات وهمية. هنا راح تدخل اسم المستخدم وكلمة المرور، ويفضل ان يكون عندك صورة على حساب الوهمي وناشر به تقريبا فد منشورين على الاقل. راح تدخل حسابي الوهمي وارجع لكم. طبعا حبايب بعد ما دخلنا حساب الوهمي طلعتنا هذه الواجهة. هنا انه تقدر ترسل لايكات او متابع 40 متابع بضغطة زر والمشاهدات والتعليقات. هذه الخيارات اللي منطيك مجانا تقدر تدزها لمتابعينك او لحسابك على الانستغرام. انت كل ما عليك انه تختار متابعين اللي هو 400 متابع، وبالتالي راح تفتح لنا واجهة جديدة. هنا يقول لك دخل اسم المستخدم، راح تدخل اسم user حسابك اللي تريد تشغله، user حسابه. خليني ادخله وياكم، انا حسابي الاساسي هذا اللي ادخله. بحث عن المستخدم، هنا راح يبحث عن حسابك انه هذا حساب موجود حقيقي ام لا. هنا جاب صورتي، هذه هي حسابي الاساسي. هنا العدد، هنا راح تكتب حسب العدد اللي ينطاق فوق اللي هو 400 متابع. طبعا هو ما يدزك 400 متابع، اقل من 400 متابع. راح ندوس على start، وبالتالي ما راح تطلع من هذا الموقع الى ان تنتهي هذا العداد، مع انه تنتهي هذا العداد راح يدز لك كل المتابعين. طبعا حبايبي اذا انت عندك اكثر من حساب، مثلا 5 حسابات تقدر تدخل بيها كل حساب 200 متابع 300 متابع، راح توصل الاف المتابعين كل يوم. تقدر تعيد هذه العملية، ما راح تطلع من هذا الموقع الى ان تنتهي هذا العداد. فاني راح انهي هذا المقطع، هو راح يدزك متابعين الى ان تنتهي هذا العداد. فلا تنسوني بالدعم بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشكرا لكم على مشاهدة الفيديو.